هو؟ انا نقرا هذا ال commentaire، فينا هو؟ فينا هو؟ فينا هو؟ راه قال لك اسيدي جيبوا التقرير الطبي ولا كانت العملية ديالي هي السبب نشري لا دار. مرحبا، ياك؟ ولكن دابا نهضروا معاكم، واش دابا الروح ديال بنادم ولات كتسوى بارطما؟ حتى انا كنت انا هو السبب نشري بارطما. السلام عليكم الإخوان، بخير وعلى خير. المهم الإخوان، فيديو جديد على قضية ديال سفيان الطالوني أو المعروف بنوفل بن موسى. الإخوان، فيديو هشام الملولي تيفرش لينا سفيان الطالوني، تيفرش لنا الحقيقة ديال سفيان الطالوني. المهم الإخوان، ما نطولش عليكم بزاف، خليكم. دابا انا نقتلك ونشري لك بارطما لولادك. اما شوف، ما بغيتش نهضر في هذا الشيء باش ما خويا، هنا يبان لك، خويا هشام، هنا يبان لك الانسان بان بقاش حنا نرخصوا بنادم النزاهة، في ما عندوش الدار حتى لهاد النزاهة. الدرجة هذه. خويا هشام، انا ولا بنادم أنا كيساوي كنعرف بارطما في شخصياً، المغرب، كنعرف ها بقى القطاع نسب اصاحبي الطبي والله. في تركيا، وكنعرف السماسره ديال تركيا اللي اولهم صوفيا طالوني. بدا بسمساريت، بدا انه انسان كيمشي كيدي ال clients des arabes ولا n'importe، كيديهم العيادات. من بعد ملي شاف ان القضية مربحة طلع. ما انا ما شغليش فيه هو كانسان ولا كيفاش حصل على دوك الاموال، شغلو هذاك. انا كنهضر على هذه القضيه. انجي انجي. oui خويا. الموضوع ديالو ما شغلناش سمسار، ماشي سمسار هادشي. لا، ولكن شوف، انا بحال دابا عاوتاني هذه النقطة هذه. وكيعرف في مجال الصحه، راه ما غاديش يهضر بهاد التلقائية في live كيشوفوا مليار ديال دقيقة انجي، الله يرحم لك الوالدين. واخا خويا، تفضل. انا بالنسبة لي النقطة اللي شار ليها هشام نقطة زوينه، واش الانسان ولا كيسوى برطمه؟ والله. واش الانسان، ديك السيدة الا شريتي برطمه غترد ديك البنت لولدها؟ واش لهاد الدرجة اخي؟ نكمل هضرتي اختي، المهم عافاك ما تقاطعيش. راسي، اسمح لي. اسمح لي، شي واحد ما تنقاطعش، هشام ملي تيكون تيهضر ما تنقاطعش. واش الروح ولات كتسوى برطمه؟ واحد من هيئة الضمير جالس تما اللي تيقول لك ضمير، وهو من سميت الجمعية ديالو، الله يرحم الوالدين، فكروني، ذكروني بالجمعيه ديالو، لحقوق الانسان. اين هما حقوق الانسان منين الروح غادي تسوى برطمه اخويا العزيز وانت ما رياجيتيش؟ راه بزاف اصاحبي، راه بزاف الحوايج كيدوزو في هذا ال live. لا انا بدر، لا انا بدر غن risquer براسي مثلا ونموت ويعطيو لولدي بارطما ب 25 مليون، نمشي نبيع كلوه ب 200 مليون وانا حي. وانا حي. بكلوه. يلا. لا ن risquer، نعطي نبيع كلوه بعدا دايرة شي 200 مليون بعدا ونبقى بعدا راني حي. خويا، لهاد الدرجة انه كيستهين. واحد جاوب واحدة انجي، قال لي بدر انت كاميليون، ما فهمتكش. انا مع الحق اصاحبي، انا كاميليون. علاش؟ ملي غنشوف بنادم عنده الحق غنكون معاه وغنوقف معاه وغنتقاتل معاه. ملي نشوف بنادم غلط غنوقف ضدو، ماشي غادي نهاجمو، غنقول له ها الاغلاط ديالك، عجبك الحال تبارك الله، ما عجبكش الحال نطح راسك مع حد tout court. كملي اختي انجي، سمحي لي قطعتك دابا. لا ماشي مشكل اخويا. قلت لك لهاد الدرجة بانه كيعبر على هذا المستوى ديالو وكيعبر بان حنا كمغاربه ما كنسواو حتى شي حاجه، يعني حنايا الصحة ديالنا والعائلات ديالنا وكنا شخص المغربي في برطمه ديال 25 مليون par exemple، فهمتي؟ يعني هذا بحق ذاته انا ما فهمتش. واحد كيقول لك انا يا رئيس جمعية حقوق الانسان وطالع مع واحد في ال live كيهضر معاه وما كي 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 كيشتموا وكيهضروا بواحد الطريقه، علاش غنقول لك، واحد الطريقة اللي هي غير انسانيه. اول حاجة طريقه هجومية هاجموا فيها اطار الصحة وهاجموا فيها القضاء مع هذاك الاخ اللي طلع اللي كان تيدوز في مسرح الجريمة ولا مع، alors que هذاك اختصاصه هو بعيد كل الطب. طلعوا وحده اللي عندها ça n'a rien à voir، ما عندها حتى شي علاقة بالطب وما عندها، وانا اتحمل هاد المقولة ديالي، ما عندها حتى شي علاقة حتى بالفن نهائيا. طالعه كتهضر على نوفل كشخص، حنا ما كنشوفوش، حنا ما بغيناش. حاجة ماشي زعما حنا ريافه، راه حنا انفصاليين، حنا راه كنموتوا على بلادنا اكثر واكثر واكثر وكندافعوا على بلادنا اكثر واكثر. شكون هذه اللي ريفيه؟ شكون هذه؟ تحية الريافه. زعما فوق ما تقول شي حد انا ريفي كيوصفك بالانفصالي. فيها. حنا ماشي مغاربه. لا، حنا كاينين. علاش باغيين ديروا لنا القبائليه؟ والله العظيم. وشكون هذه اللي كتهضر؟ شكون هذه؟ وحده طالعه كتقول كريفي، ها هما القبائليه. ها حنا ولينا ما بقاش. دابا انا بدر، بلاتي بدر، بلاتي دابا، بلاتي دابا من عملية ديال سلمى ماتت، لا هي الريفي انفصالي. شوف دابا هاش اللي كنهضر عليه من الصباح. راه هذا اللي تنهضروا عليه. هذا الشيء اللي كنهضر عليه، بنادم ما كينقص اصاحبي. من واش دابا اش دخل، دابا اش دخل عملية سلمى اللي ادت للوفاه ديالها؟ ما نعرف واش بسبب العملية ولا ماشي بسبب العمليه، حنا ماشي اخصائيين، ما درناش تشريح طبي باش نعرفوا. القبلية وهاد الانفصاليين وريافه وهادشي دابا اش شوف دخل العلاقة؟ هشام، هادو عندهم واقيلا عندهم شي نظره اخرى ولا عندهم شي حاجه، شي un but اللي غادي ما عرفتش كيف نقولها بالعربيه، ولكن هادو عندهم شي حاجة اللي بغاو يدوزوها، من عندهم شي message اللي بغاو يدوزوه عن طريق هذا ال live في خلق البلبلة والمهرجه والابتعاد عن الحقيقه، اللي هو الموضوع هو ديال سلمى وانه يطلع موضوعك علينا. السي نوفل هو تجاوب على سلمى، اماكم بغيتو voilà. تدخلوا لنا القبائليه. تحية الريافه. تحية الكواسة. للريافه وتحية للمغرب وتحية للاحرار المغرب، وعاش الملك اسمع، والله وطن شكرا الملك. انجي، شكرا انجي، شكرا. اسمع، نقول لكم واحد الحاجه، اسمع، نقول لكم واحد الحاجة باش ديروها في راسكم وتعرفوها. شتي مادام انني مغربي فانا فاسي وصحراوي وسوسي وريفي ومكناسي. ماشي صافي حيت انا ولد فاس راني ما كتسماش انني صحراوي. مادام انني مغربي وحامل البطاقة الوطنية في المملكة المغربية فانا فاسي ومكناسي وصحراوي وطنجاوي ورباطي. وريفي. وجميع المدن المغربية تمثلني وانتمي اليها. اللي بغى بغى واللي ما بغاش يضرب راسه مع الحيط. صح اخي، صح اخي، برافو عليك خويا هشام العز. عاش الملك، عاش الملك، عاش المغرب، عاش وليدات المغرب partout dans le monde entier. اخويا صراحة نقولها لك، ولا للبراجه ولا الاتباع. تزغريج يا أونجي باش تكمل. اصحاب الرؤوس المربعه اللي كيبغيو يضللوا الحقيقة وكيخرجوا من المواضيع. زغريجه انجي، جي زغريجه باش تكمل. يعطيك الرضا، ديري. يجيو لينا الجيران. الشكوى والله. الاخوان راه هنا وقالوا لنا شنو، والله العظيم باش شوية ديال سميتو المستملحات باش ما يبقاش ال live ممل. اعطوني دقيقه. شوف الدراري، كانت شنقول لكم، كانت صاحبي الموضوع منحصر في العمليه، خاصو يبقى في العمليه، صافي. جيبوا لي صاحبي ولد مو. السلام عليكم، السلام عليكم. هدي باش هذا الشيء كنسمعوا. والله الا كي دايرين اخوان؟ كتسمعوني؟ مزيان. او الله يحفظك. السلام عليكم الاخوان كاملين. خويا اش نقول لك، انا عندي واحد بسيط شي، لان الامور بدات كتخرج عرب ودينا كنشوفوا عيب الله الدين الامور. قد ال réseau، قد ال réseau ودمو. ولد مو، ولد مو، قد الصوت، قد الصوت، قد الصوت. ال réseau، ال réseau. صوت الجمهور جا، صوت الجمهور ما قدرش يسكت. قاد الصوت مهدي، قاد الصوت، ها الصوت الجمهور جا. خويا كتسمعني دابا؟ أه تفضل. OK، شو عطيني واحد الدقيقة. ال réseau، ال réseau. دابا مزيان. ال réseau، ال réseau، ال réseau. OK، عطيني واحد الدقيقه، انا نصاوب ال réseau ورجع معكم. دقيقة دقيقه. غنشوفوا هاد المهزلة هادي، نرجعوا للمهزله هشام شويه. اخويا دابا موضوع خاصو يبقى منحصر في سلمى، ملي كيولي فيه الشخصانه. اسمع، اسمع. حسابات. اسمع هذا. ويكونوا المغاربة كلشي، ما تبقى عندنا لا بطاله لا سرقه لا كريساج لا والو، نلقاو وليداتنا فين نخدموهم، نلقاو بناتنا فين نخدموهم. واسي اللي كتقول لقاو وليداتنا هادو كذا كذا، راه قبيلة قال لك طبيب بغى يدير شي حاجة في المغرب وقال له لا لا. واش هادي ما بانتلكش؟ واش هادي ما بانتلكش؟ بدر، بدر، شو بدر، بدر، سمع، نهضر على واحد اللعيبه باش نكونوا متفقين. راه فاش كيبقى يهضر بنادم بلا وعي، كيبقى يهضر بالعشوائيه وكيهضر بدون منطق. راه كيبقى يعصبني بنادم، راه كحقوقي ولا كانسان كيطلع يدير live خاص تكون عنده واحد المرتبة ديال الوعي ولا واحد ال level ديال الوعي وصل له يكون عالي. راه فاش كنوضوا نهضروا كنقولوا ما غتبقاش البطاله، راه كتخور مجتمعات راقية في العالم وفيها البطاله. فاش كتنوض كتهضر على الجريمه، راه الجريمة جزء لا يتجزا من المجتمع. راه ما يمكنش تكون ما عندكش الجريمه، ما يمكنش، راه ما يمكنش. راه مادام القانون هي مجموعة من القوانين التي تنظم علاقات الفرد داخل المجتمع، ما يبقاش يجي بنادم يبقى يهضر بعشوائيه. راه الجريمة جزء لا يتجزا من المجتمع، البطالة جزء لا يتجزا من المجتمع. راه ما كاينش حتى لا راه ما تبقاش البطاله، ما تبقى يهضر بنادم، يبقى يهضر بشي ب des termes اللي كاينين. راه فاش كنوضوا كنهضروا مثلا على امريكان، راه دابا شحال من واحد كان كيبقى يضحكني فاش كيدير مقارنة ما بين المغرب وميريكان. راه impossible انك دير المقارنة ما بين المغرب وميريكان. علاش؟ حيت كنقولوا الدولة المغربية والقاره الامريكيه، ما يمكنش تقارن قارة بدوله. راه ما يمكنش تقارن قارة بدوله، ما تقارنش دولة فيها 40 مليون نسمه بقاره فيها 400. السلام عليكم خويا. خويا هشام. انجي صبري. هذيك 400 وهذيك القاره اللي فيها 400 مليون نسمه راه فيها البطاله، فما بالك بدولة اللي فيها 40 مليون نسمه ما تكونش فيها البطاله، ودولة من دول العالم الثالث. وما بالك بان ديك القارة اللي فيها 400 مليون نسمه فيها الجريمة المنظمة وجريمة وحرب العصابات، وفيها الجريمة الفردية والجريمه المنظمة اللي فيها 400 مليون نسمه، ما غتكونش عندك. تهضروا على المؤشرات الدولية دخلوا كيبقى يهضر بنادم من الفراغ، وبنادم كحقوقي يهضر بواحد الوزن اللي هو ثقيل، وخاص تكون عنده واحد المعرفة وواحد الدراية واحد ال bagage يهضر به. راه فاش كيبقى يهضر بنادم بالخوار الخاوي، راه ماشي مشروع هو اللي يحيد لنا البطالة من المغرب، راه ماشي مستشفى هو اللي غيحيد لك مشكل ديال الصحة في المغرب. راه منظمه، راه كتعيش داخل المجتمع، راه خاص تكون تكتف الايدي، راه يد في يد باش كنبنيو الغد. راه ما كتجيش واحد المشروع اللي غادي يحيد لك البطالة ولا غيحيد لك الفقر ولا غادي يحيد لك الجريمة ولا غادي يدير لك، راه كنديروا. المهم الاخوان كان هذا هو الفيديو نتاعنا ديال اليوم، ما تنساوش تابوناو الاخوان وتعملوا لكم partage.